السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مصطفى محمود وفيديو جديد على قناة The Accounting Planet أو كوكب المحاسبة. خليكم معنا. اهلا بكم مره تانية مع الفيديو الاول من سلسله ما لا تعرفه عن المحاسبه. لما بنيجي نتكلم عن المحاسبه بشكل عام، اول حاجه بتيجي في بالنا هو القيد والمدين والداين والقوائم الماليه بشكل عام، لكن محدش فينا فكر كده المحاسبه دي جت من فين ومين اللي اخترعها وايه التطورات اللي حصلت عليها لغايه لما توصل لنا بشكلها الحالي. النهارده هناخد جوله سريعه عبر الزمن ونشوف علم المحاسبه ده بدا ازاي واتطور ازاي لغايه لما وصل لعندنا. علم المحاسبه بشكل عام يعتبر من العلوم الفطريه، والدليل على كده انك ممكن تلاقي انسان مش متعلم او شخص امي او ما يعرفش يقرا ولا يكتب، وتلاقيه بيربط بتلقائيه بين الفلوس اللي بيدفعها وبين المقابل اللي بياخده سواء من سلع او خدمات، وبتلاقيه دايما في دماغه عارف الفلوس اللي ليه والفلوس اللي عليه. يعني نقدر نقول بشكل مبسط كده قائمه مركز مالي مصغره. لكن لو هنتكلم عن التسلسل التاريخي لعلم المحاسبه وتطوره، فالعلماء قسموه لثلاث مراحل اساسيه. المرحله الاولى وهي المرحله التمهيديه، ودي تعتبر ما قبل عام 1494 وبترجع بالتاريخ لاكثر من 3500 سنه قبل الميلاد. المرحلة الثانية هي المرحلة الفضية، ودي بتعتبر من سنة 1494 وبتمتد ل 1775 وبيطلق عليها العلماء هي مرحلة القيد المزدوج، وهنعرف ليه. المرحلة الثالثة وهي المرحلة الذهبية، ودي من 1775 لغاية وقتنا الحالي، وبيطلق عليها مرحلة التنظيم المهني، وهنعرف برضو ليه. نقدر نقول ان اول محاولة لتسجيل المعاملات المالية كانت في عهد الاشوريين من 3500 سنة قبل الميلاد، وبشكل عام اتسمت المرحلة دي مرحلة ما قبل القيد المزدوج، لان اللي كان سائد فيها هو ما يعرف بالقيد الفردي، والقيد المزدوج ما كانش له وجود في المرحلة دي. وتميزت الفترة دي بالعديد من التطورات اللي ساهمت في انشاء علم المحاسبة، زي مثلا بروز العقلية الرأسمالية، واللي بتعتبر ان الهدف الرئيسي لوجود اي نشاط هو تحقيق الربح. تاني حاجة تطور الكتابة والحساب. تالت حاجة ظهور النقد كوسيلة للتداول. أيضا ظهرت في الصين أنظمة معقدة للمحاسبة الحكومية ترجع لأكثر من 2000 سنة قبل الميلاد، تضمنت المحاسبة التاريخية والموازنات ووظيفة المراجع. أما في بابل فشهدت آلاف القطع الفخارية على إمساك الدفاتر. وفي مصر في عهد الفراعنة كان الرقابة على المخزون هو الهدف الأساسي لإمساك الدفاتر. وفي اليونان برضو نفس الكلام، كانت الرقابة على أول المدة وآخر المدة والمقبوضات والمدفوعات هدف أساسي ليهم. وفي الحضارة الإسلامية طورت كتير في علوم المعرفة، وكان العلم المحاسبة من ضمن العلوم دي. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم بيوكل مهمة جمع الزكاة لمن هم أهل ثقة، وكان بيأمرهم بتسجيل كل شيء وبيحاسبهم عليه. وتابعوا بعد كده سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله عنهم. واتطور الموضوع ده بشكل كبير جدا في عهد الأمويين والعباسيين، وظهر ما يسمى بالمنشورات المالية، زي إن كل المعاملات لازم تسجل بشكل دقيق، إن أي معاملة حسابية لازم تكون لها مستند رسمي، إن الأموال تحفظ في خزائن خاصة مع وجود نظام رقابة دقيق، بالإضافة لجرد تفصيل نهاية كل مرحلة. الكتاب الغربيين بيروا أن عام 1494 يعتبر هو تاريخ ميلاد المحاسبة المعاصرة، وده لأن العالم الإيطالي لوكا باتشولي، واللي بيطلق عليه The Father of Accounting أو أبو المحاسبة، هو أول من قدم وصف تفصيلي لقاعدة القيد المزدوج كأساس لإمساك الدفاتر، وده كان سنة 1494. ورغم إن في كلام بيقول إن القيد المزدوج موجود من قبل كده، ولكن نقدر نقول إن هو أول واحد حطه بشكل منظم وبوصف تفصيلي ليه. وتميزت المرحلة دي بصدور بعض القوانين التجارية، وأشهرها ما حصل في فرنسا في عهد لويس الرابع عشر لما صدر قانون التجارة البرية عام 1673، واللي يعرف بقانون سفاري على يد رجل القانون الفرنسي جاك سفاري، واللي طالب بمسك سجلات محاسبية دقيقة وعمل ميزانية تكون بياناتها دقيقة وشاملة. وفي عام 1675 أصدر سفاري كتاب التاجر الكامل، وبعد كده صدر قانون التجارة البحرية سنة 1681. ونتيجة للتطور الملحوظ ده في علم المحاسبة، فنقدر نقول ان المرحلة دي اتميزت بعدة مميزات، منها انتشار استخدام طريقة القيد المزدوج في أوروبا، الاهتمام بالمحاسبة كأداة لخدمة المنشأة، ظهور سجلات لحساب التكاليف في إنجلترا، ظهور أول طريقة للمحاسبة الإنجليزية في المحاسبة، بالإضافة لترسيخ بعض المفاهيم اللي ما كانتش موجودة قبل كده زي رأس المال والربح. يعتبر العصر الذهبي هو عصر الارتقاء بعلم المحاسبة لمستوى العلوم الاجتماعية المعاصرة، وعصر الاهتمام بعلم المحاسبة وبأهمية دور المحاسب. ومن أهم العوامل اللي ساعدت على كده هو ظهور الثورة الصناعية في أوروبا،
واللي بدأت بوادرها في النص الثاني من القرن ال 18. وده أدى للانتقال من الإنتاج العائلي البسيط للشركات الضخمة، وظهور شركات المساهمة اللي نجحت في تجميع آلاف المدخرات للمستثمرين الصغيرين، وظهور فكرة انفصال الإدارة عن الملكية في شركات المساهمة. وده أدى لضرورة وجود حسابات موثوق فيها ودقيقة للمساهمين عشان تقيس أداء الإدارة وتبرز قيمتها أمام المساهمين. وده طبعا أدى لأهمية وجود المحاسب القانوني المعتمد. وترتب على وجود الشكل القانوني المنفصل لشركات المساهمة عن الملاك إعادة النظر في مفهوم معادلة الميزانية ككل، وانتقل الاهتمام من مشاكل قياس المركز المالي لمشاكل قياس الدخل نفسه، زي إهلاكات الأصول وتقييم المخزون وتوقيت تحقيق الإيراد والمخصصات وغيره. وده لأن زي ما قلنا مع وجود الثورة الصناعية ظهرت الشركات الضخمة العملاقة اللي بتعتمد في أساسها على الاستثمارات الرأسمالية زي شركات السكك الحديد، ودي اللي بعض منها أفلس بعد كده بسبب الإفراط في توزيع الأرباح وعدم الاهتمام بإثبات الإهلاكات الخاصة بالأصول الرأسمالية. وده لفت الانتباه لضرورة الفصل بين النفقات الرأسمالية والنفقات الإرادية وأهمية احتساب الإهلاك بشكل منتظم. بالإضافة لكده ساهمت الثورة الصناعية في توجيه المحاسبة لمشاكل توزيع التكاليف الغير مباشرة على مراكز التكلفة، وده محور أساسي في علم محاسبة التكاليف. لكن الثورة الصناعية ما كانتش كل حاجة، ما كانتش العامل الأساسي، كان في بعض العوامل بجانب الثورة الصناعية أدت للتطور اللي حصل ده. منها على سبيل المثال صدور قوانين الضرائب. ففي نهاية القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين أصدرت الكثير من الدول قوانين ضرائب الدخل، وده رسخ أقدام المحاسبة في مجال المحاسبة الضريبية وتحسين الأداء المهني للمحاسبين. إسهامات علماء الإدارة في الزمن ده زي فريدريك تايلور وفرانك جيلبرس اللي كان ليهم دور كبير في محاسبة التكاليف والمحاسبة المعيارية. ثالث حاجة ظهور المنظمات المحاسبية والمهنية. بدأ الاهتمام بتنظيم شؤون مهنة المحاسبة في النصف الثاني من القرن التاسع عشر، ويعتبر معهد المحاسبين المعتمدين في اسكتلندا ICAS اللي أسس سنة 1854 هو أول منظمة محاسبية مهنية. وجي بعدها كتير من المعاهد والمنظمات المحاسبية اللي كانت بتهدف لتنظيم شؤون المحاسبية، زي على سبيل المثال معهد المحاسبين المعتمدين في إنجلترا وويلز، الجمعية الأمريكية للمحاسبين العموميين، جمعية المحاسبة الأمريكية، هيئة تداول الأوراق المالية، مجلس مبادئ المحاسبة، مجلس معايير محاسبة التكاليف، المعهد الكندي للمحاسبين المعتمدين، الاتحاد الدولي للمحاسبين، مجلس معايير المحاسبة المالية، ولجنة معايير المحاسبة الدولية. أما بالنسبة لآخر اتنين دول فهم مهمين بالنسبة لينا لأن ارتباطهم الكبير بمعايير المحاسبة الدولية اللي احنا بنشتغل بيها حاليا، واللي طبعا محتاجين نخصص لها حلقة مخصوص عشان نتكلم على أساسها وتاريخها وبدأت ازاي المعايير لغاية لما وصلت لينا وآخر معايير صدرت هي ايه، وده علشان ما اطولش عليكم في الحلقة النهاردة. ودلوقتي اقدر اقول لكم الحمد لله على السلامه، وصلنا لنهايه الحلقه واتمنى انها تكون عجبتكم. ولو انت مش مشترك في القناه يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديده، وما تنساش الشير واللايك، ويا ريت تعلق لنا برايك في الحلقه. بس كده، واشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.